الشاعر شبيب بن عايض بن جلبان، وهو من الشعراء البارزين للملك عبد العزيز أيام فتح الجوف وسكاكا، عندما عرضت العرضة أمام الملك عبد العزيز فقال الملك عيدوها مرة ثانية، فعادوها مرة ثانية، قال عيدوها مرة ثالثة، فعادوها مرة ثالثة. والدليل على ذلك هذه الأبيات، لأني ما حفظت منها إلا بيتين أو ثلاثة. يوم يقول: ابن جلبان انتهى ياض وصار اللعب زان، هضم به يوم الأخوان يطرون المرح، من قعد ذل من الموت يالها المستعان، كم عقيد قبلنا قد خذ حقه ورح، خلى بوتر كيف يفيض علينا الجبخان، مثل طير في هدده وحنا له جناح، يوم بوتر كي نفض دولته جعلهم عن، شوق عينه يوم برق ردي الدين طاح، يوم بوتر كي نفض دولته جعلهم عن، شوق عينه يوم برق ردي الدين طاح، لاجتمع جمع الجحادر وطاب ورق حطن، سعد منهم محزمه يوم يرفع بالصياح، كنز عاقل السرايا مع الأرض الطمن، مثل سلم مع مضيق ضرب خد فياح. هذا اللي أنا لازم